عليكم السلام محبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 1030. ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، وفي المبدأ الثالث منها وهو الحرية السياسية المطلقة بمعنى الشورى الإسلامية بمعنى الديمقراطية المباشرة. موضوع هذا اليوم هو حرية المعارضة القولية والفعلية طالما كانت سلمية. يعني هنا بقى موضوع غريب جدا عن كوكب المحمديين. يعني المحمديين عاملين قوانين ان اي واحد بقى بيعترض على ولي الامر ولو حتى كده يقول لك انت بتحبذ ويوديك في 60 داهيه. اذا قلت رايك في حاجه، اذا طلعت كلمه في الانترنت، في رقابه على الانترنت، في رقابه على الاجتماعات، كل شيء بيتسجل. الاخ الكبير اللي هو ماسك المخابرات عمال بيحصي على الناس انفاسها. يعني اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعني حكم شيطاني. الدول في امريكا والدول المتقدمه زي ما بقول الفيلم بتاع عادل امام الارهاب والكباب، بيقول لك في امريكا والدول المتقدمه ما فيش فيه الكلام ده. يعني فريدم اوف سبيتش، يعني حريه الكلام، حريه التعبير، حريه الدين، ده مطلقه لكل الناس يقولوا. بل اكتر من كده ان هو من حقك ان انت تشتم في ترامب، او تشتم في الكونجرس، او تشتم في القضاء، او تشتم في اي حاجه، لان هو بابليك سيرفيس، يعني هو خدام ليك، ولان قراراته يعني بتؤثر عليك، فانت من حقك ان تعترض ومن حقك ان تقول كل حاجه. لكن بقى لو حد شتم في برايفت سيتيزن، يعني مواطن خاص مش مواطن عام، يعني واحد كده عادي ماشي في الشارع، واحد راح جاي كاتب عليه حاجه في الصحف، هنا يبقى نهاره مش فايت، يرفع عليه دعوه وهو اديه في 60 ابو نكله. على عكس طبعا، يعني انا قعدت في مصر اشتم واهاجم ويدعى عليا ان انا بتجيلي ملايين، وانا في الوقت ده مش كان عندي حساب في البنك، وكنت على حافه الجوع، ومش قادر ان انا ارفع دعوه على حد. انا خاف ان انا اروح ارفع دعوه المحكمه يقبضوا عليا. فكنت مواطن خاص، وتاتي لي المصائب والاتهامات من كل ناحيه. لكن بقى لو واحد بقى تعرض لشيخ الازهر بكلمه، او لوزير، او لكذا، ما بالك بقى رئيس الجمهوريه، ده يتحط في السجن. الدولة الإسلامية بحريتها المطلقة، الشورى الإسلامية بديمقراطيتها المباشرة، كانت بتعطي حرية مطلقة للمعارضة الدينية والسياسية قولا وفعلا طالما كانت سلمية. يعني طالما أنت بتقول وبتتصرف، خلاص ما بترفعش سلاح، خلاص، لأن المواطنة قائمة على أساس السلام. فأنت مواطن، أنت مسالم، قول زي ما أنت عايز، يعني أكفر، العن الحاكم، اعمل اعمل مظاهرات، قول زي ما أنت عايز، حتى اعمل مسجد. يعني والذين أقاموا يعني الناس اللي هم أقاموا مسجد ضرار وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله، وربنا قال للنبي لا تقم فيه، يعني كان بيروح هناك. فشوفوا الحريه بتاعتهم كانت وصلت لفين. يعني طبعا لما نخش بقى في المعارضه القوليه او اللي كانوا بيعملوه، ربنا بيقول هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. يعني قال لك اوعى تصرفوا عليهم لغايه لما يسيبوه ويمشوا. هل بقى اتخذ قرار او تصدر اجراء ضدهم؟ لا، ربنا هو اللي رد، قال ولله خزائن السماوات والارض ولكن المنافقين لا يفقهون. كبير المنافقين اللي هم بيقولوا عليه اسمه عبد الله بن ابي بن ابي سلول، كان بيقول لك يعني لو احنا رجعنا المدينه، الاعز اللي هو انا هيطلع يخرج منها يطرد منها الاذل اللي هو النبي. وربنا ذكر هذا، لم يصادر هذا القول، وانما ذكره ورد عليه، قال يقولون لئن رجعنا الى المدينه لا يخرجن الاعز منها الاذل. ربنا قال ولله العزه
ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. ده سورة المنافقين الآية 6 ولا الآية 7 ولا الآية 8. بل أكتر من كده، كانوا بيؤذوا النبي ويتقولوا عليه. يعني يجوا يقولوا يعني والله احنا بنطيعك وبتاع، ويقعدوا يسمعوا من النبي، وبعد لما يطلعوا يكذبوا على النبي. يقول لك ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي يقول والله يكتب ما يبيتون فاعرض عنهم، سيبهم، مش اقبض عليهم. يقول النبي ده ودني عمال بيسمع فلان ويسمع علان من الجماعه اللي هم الارذلون الغلابه اللي كذا كذا، طبعا في مجالس الشورى يعني. فربنا هو الذي يعني يذكر هذا، وهو الذي يرد على هذا مدافعا عن النبي. يقول سبحانه وتعالى ومنهم المنافقين يعني، ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، ودني يعني. قل أذن خير لكم يؤمن بالله، يؤمن بربنا يعني يؤمن بلا إله إلا هو، ويؤمن للمؤمنين يعني يثق بالمؤمنين، ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يعني العذاب بتاعهم مؤجل يوم القيامة، لكن ما فيش في إجراء ضده. بيأذي النبي ويتقول عليه وما فيش في إجراء. اعرض عنهم، كلمة اعرض عنهم دي بتتكرر كثيرا في التعامل مع المنافقين. وربنا يقول في سورة الأحزاب بالآية 57 إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. يعني بيأذي الله وبيأذي الرسول، ومع كده العذاب بتاعهم مؤجل يوم القيامة، لكن ما فيش فيه أي إجراء ضده. دي هنا بقى حرية المعارضة القولية والفعلية طالما كانت سلمية. وإذا كان طبعا حرية التظاهر مش بس حرية القول، حرية التظاهر بقى المنافقين والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. شوف بقى يخشوا البيوت ويقول لك اعمل منكر اوعى تعمل معروف. المقابل ان المؤمنين بقى في العكس الثاني، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وخلي بالك مش ننسى حكايه المؤمنين والمؤمنات والمنافقون والمنافقات، يعني النساء زي الرجال في هذا، في يعني هم اكتيفست، هم نشطاء، كل واحد بيعبر عن رايه السياسي وبمظاهرات. طبعا دلوقتي ما بيحصلش. لكن إذا اقترب بقى إن هم بدهم يرفعوا سلاح يأتيهم التحذير. إذا بقى يعني تشجعوا بالحرية اللي موجودة، قال لك طب ما تيجي نعمل تفجير، ما تيجي نرفع كذا. ربنا سبحانه وتعالى بقى هنا يقول لك لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة. خلي بالك احنا عندنا هنا أصناف 3: منافقون، ناس في قلوبهم مرض، ناس مرجفون بيعملوا إشاعات. قال لك لنورينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. ثقفوا يعني معناها يعني حين يحصل السقف اللي هو السلاح ضد السلاح، يعني حين يحصل تصادم حربي ربنا هيلعنهم يعني هيهزمهم. فأنت حر في أن تقول ما تشاء وأن تفعل ما تشاء وأن تتظاهر كما تشاء، حر في أن تعترض دينيا أو تعترض سياسيا طالما أنت مسالم، يعني طالما أنت مواطن. إذا رفعت سلاحا فقد خرجت عن نطاق المسموح به، ويبقى بقى أنت كده تستحق أن الله سبحانه وتعالى بقى يعطي النبي أو يعطي رئيس الدولة أو الدولة الإسلامية الحق في أنها تقتص منك. أهلا وسهلا بكم أحبتي في قناة القرآن، في قناة أهل القرآن، في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.